الناس افتكرت ان انت مش هتتكلم. ليه يعني؟ الناس افتكرت ان انت مش هتتكلم، الناس افتكرت انه لا انا اتكلم بس انت بقى بعد البرنامج ما اعرفش ايه اللي هيحصل بعد البرنامج. انا ما عنديش اي فكره، بس ده خلاص انا كده ارتحت ومش زعلان ان انا قلت وانا عارف وانت عارف كويس قوي ان انا جالي 50 تليفون عشان ما اجيش هنا. انا شخصيا عارف صح؟ عارف. اصل الراجل ده مش هو الناس الراجل ده هيطلع لي في المنام يا معلم. اقول لها قلت انا قلت خلاص قلت اللي عندي. اقول لك نادر هيثم دكتور اشرف النادي. انا نادر اهو قدامك. عندك اي اسئله ليا تانيه؟ لا. بس حد عايز مني حاجه تانيه؟ لا. ممكن امشي؟ ممكن امشي كده زراعه؟ شكرا. هتيجي فوق. تعالى. اشكرك انت راجل جدع ومحترم وربنا هيوفقنا ان شاء الله والدنيا هتنضف هتبقى كويسه. ممكن حد يجي يشيل الحاجات دي؟ يلا سلام يا كبير.